والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا فغشاها ما غشا فبأي آلاء ربك تتمارى فبأي آلاء ربك تتمارى هذا نذير هذا نذير من النذر الأولى آزفة الآزفة سبحان الله. أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة سبحان الله. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا سبحان الله. والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا فبأي آلاء ربك تتمارى فبأي آلاء ربك تتمارى هذا
موسى فبأي آلاء ربك تتمارى فبأي آلاء ربك تتمارى هذا نذير من النذر الأولى سبحان الله هذا نذير هذا نذير هذا نذير من النذر الأولى آزفة الآزفة أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة أفمن هذا الحديث تعجبون أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون فاسجدوا भाइयों दाद दिया करें, दाद देने से अगले बंदे का हौसला और बढ़ जाता है, तो दाद दिया करें, ट्राई करें। فاسجدوا لله فاسجدوا لله واعبدوا سبحان الله أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون سبحان الله وأنتم سامدون فاسجدوا لله ما شاء الله سبحان الله فاسجدوا لله واعبدوا أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون فاسجدوا فاسجدوا لله
فاسجدوا لله واعبدوا. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. فاسجدوا لله واعبدوا. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.